Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Riyad Mustafa. On va faire de la science, Inch'Allah. غادي تشوفوا واحد الفيديو اللي مهم بالنسبة للسلك الثانوي التأهيلي. داكوغ ترون كومان بروميير اني باكالوريا وحتى دوزيام اني باكالوريا. دونك واحد البارتي كاينة في الدرس ديال لي فونكسيون اللي هي الدومين دو ديفينيسيون. كيفاش نحدد الدومين دو ديفينيسيون. دونك نتوما الدومين دو ديفينيسيون تنهضر على التلاميذ ديال الثانوي التأهيلي. هاد البارتي هادي ديال الدومين دو ديفينيسيون كتشوفوها ابتداء من الجذع المشترك العلمي. داكوغ تقدروا ديروا هاد الدرس في الدورة الأولى ولا الدورة الثانية. المهم الدومين دو ديفينيسيون تتشوفوه في الطون كومان ملي كتوصلوا للسيزيام اني، يعني في الاولى باكالوريا كتحتاجوا ايضا لانه تتعاودوا تشوفوه، وايضا حتى ملي تكونوا في الثانيه باكالوريا تتشوفوا هاد الدومين دو ديفينيسيون. تتلقاه ميم في ليكزامان ناسيونال، تتلقى هاد الدومين دو ديفينيسيون حاضر في ليكزامان ناسيونال، حتى في لي كونكور اللي تيكونوا في الثاني باكالوريا ابخي ما تاخذوا الباك ديالكم تيكونوا دي كونكور اللي فيهم دومين دو ديفيسيون. دونك حنا خاصنا نضبطوا هاد البارتي هادي. هادشي علاش ان شاء الله ارتحيت انا نقدم لكم هاد الفيديو باش نحلوا كاع المشاكل اللي كاينه في الدومين دو ديفيسيون. غادي نحاول نجزء هاد لي دومين دو ديفيسيون دو بارتي. البارتي الاولى يكون فيها هاد الفيديو، والبارتي الثانيه غادي تكون تخص واحد الجزء اللي فيه دي تكنيك اللي ما غادي تشوفوهم حتى الدوزيام اني باكالوريا بريسك في نهاية الدورة الأولى وبداية الدورة الثانية. داكوغ المهم هاد البارتي دابا أو هاد الفيديو دابا اللي غادي ندير راه غادي نفيكم سوا في سانكيام اني ولا سيزيام اني ولا باكالوريا. داكوغ تري بيان. دونك نبداو على بركة الله. نعطي اشاك فوا نعطي اون فونكسيون وغادي نحاولوا نلقاو الدومين دو ديفينيسيون ديالها. انا غادي نحاول نعطي كاع الحالات اللي ممكن تصادفوا في التمارين ديالكم. داكوغ باش ما تلقاش مشكل ملي تعطاك هاد الكيسيون تعرف تجاوب عليها. داكوغ دونك نبداو باول حاله. افترضوا عندنا هاد لا فونكسيون دي اف دو اكس ايغال x à la puissance 3 plus 5x au carré moins x plus 7. دونك شنو الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي؟ ملي تنشوف لا فونكسيون مزيان هادي راه سيت اون فونكسيون بولينوميال، دونك مكتوبه سو فورم دان بولينوم. اذا حنا تنعرفوا قاعده عندنا لي فونكسيون بولينوميال دومين دو ديفينيسيون ديالهم راه هو ار. قاعده هادي الله يهديك. اذا بالنسبه لهادي نجي نكتب دي اف اللي هو دومين دو ديفينيسيون، بارفوا تنسموه لونسومبل دو ديفينيسيون. نجي نكتب ديريكتومون ار وندير جوستيفيكاسيون كار اف est une fonction polynomiale. Polynomiale. D'accord? Très bien. ناخدو fonction واحدة أخرى. عندنا f de x égale 2x moins 1 sur 3x plus 5. Très bien. هنا شنو تنلاحظ؟ عندي كسر. D'accord? donc ملي تيكون عندنا كسر وباغي نحدد الدومين دو ديفينيسيون كنمشي ديريكتومون لهداك المقام خصني نديرو ديفيرون دو زيرو. داكوغ حلت فوقاش واحد الفراكسيون تيكون عندنا واحد لو سونس ماتيماتيك ملي تيكون عندنا المقام ديفيرون دو زيرو. علاش ما يمكنش يكون زيرو في المقام؟ اذا هنا شنو ندير في الدومين دو ديفينيسيون نكتب دي اف ايغال كوم سا ونجي نكتب اكس ابارتيان ار تيل كو. داكوغ غادي تنقراها tel que quoi هاد المقام هذا تنديرو ديفيرون دو زيرو 3x بلس 5 ديفيرون زيرو. من بعد شنو تنمشي ندير كنرجع هادي ايكواسيون كنحل هاد ليكواسيون وملي تنبغي نستنتج الدومين دو ديفينيسيون تيكون هو ار بريفي ديال هذاك السوليسيون اللي غادي تكون بالنسبه لهاد ليكواسيون. هنا ملي تلاحظوا الله يرضي عليكم هنايا تخيلوا هنا عندنا ايكال تولي عندنا ايكواسيون دو بروميير دوغري ياك. مادام بروميير دوغري سي ميو نحلو هاد ليكواسيون هنا لداخل. دونك مادام كاين هنا ديفيرون ماشي ايكواسيون، راك حنا تنعتبرها بحال عندنا ايكواسيون. نخدمو لي تكنيك اللي تنعرفو في لي زيكواسيون. هاد 3 اكس نخليها هنا، صافي نحولها لجهه الاخرى تولي موان 5
et par la suite x appartient à R tel que x تكون différente de moins 5 sur 3 moins 5 sur 3 راه بحال تنحل ليكواسيون. اذا الدومين دو ديفينيسيون هنا في هذه الحاله شنو تندير؟ كندير دي اف شنو تتساوي كاع لي نومبر ريال sauf moins 5 sur 3 tous les nombres réels qui sont différents de moins 5 sur 3. Donc on va dire R privé comme ça, d'accord, de quoi moins 5 sur 3. Ou bien من الأحسن هاد l'écriture غادي نكتبو على هاد الشكل هذا moins l'infini jusqu'à هاد العدد اللي هو moins 5 sur 3. هنا ديما هاد moins l'infini تنديرو هاد الانترفال اوفير مفتوح بحال هكايا ومادام moins 5 sur 3 ما داخلاش في الدومين دو ديفيسيون دونك ضروري ندير اوفير هنايا union عاوتاني من moins 5 sur 3 jusqu'à plus l'infini. دونك بصفة عامة فين ما تكون عندكم شي اكريتور داير هكا نكتب على هاد الشكل هذا كوم رومارك عقلوا عليها الله يرضي عليك. ملي يكون عندنا ار بريفي مثلا ديال واحد العنصر واحد العدد راه سي ان نومبر دونك هاد ليكريتور من الاحسن نكتبوها اون ديتاي كوم سا موان لانفيني و راه هاد العدد ما تيكونش داخل لانه حنايا تنقول ار موان يعني بريفي دو ما كاينش دونك موان لانفيني يونيون بلس انفيني. داكوغ بالنسبه لهاد ليكريتور كوم سا نقدروا نقبلوها في 5 اني لكن ابتداء من 6 اني وثاني بكالوريا سي ميو هاد ليكريتور نكتبوها اون ديتاي كوم سا. داكوغ تري بيان. غنمشي عاوتاني اكزومبل واحد اخر f de x égale 5 moins x sur x au carré moins 3x. De même façon ici عندنا fraction donc غنخدمو بنفس الطريقه اللي خدمتنا. شنو ندير df égale x appartient à r tel que كنمشي لهاد المقام اللي هو x au carré moins 3x نديرو différent de 0. هنا الا تخيلت هنا عندي ايكال غتولي عندنا ايكواسيون دو دوزيام دوغري. ملي تكون عندك ايكواسيون دو دوزيام دوغري سي ميو ان ما نديروش نفس الطريقه اللي درتنا هنا بروميير دوغري لانه ما عندناش فيها مشكل دغيا غادي نجاوب. ولكن دوزيام دوغري سي ميو غادي تاخذ هاد ليكريتور ترجعها سو فورم دون ايكواسيون كوم سا الاحسن. داكوغ وغادي تمشي تحل هاد ليكواسيون. إلا لقيتي عندها سوليسيون وحده غادي دي اف ايكال ار بريفي ديال هذيك السوليسيون يعني ار تحيد من هذيك السوليسيون. لقيتي عندها دو سوليسيون دي اف دير ار وتحيد منها دوك لي دو سوليسيون. إلا لقيتي هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون دونك دي اف إلا تبغي دير ار وتحيد من هاد لي سوليسيون ديجا ما كاينش لي سوليسيون دونك غادي تكون دي اف هي ار. إلا ما كانش هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله راه تيكون هو ار. إذا شنو قلنا رجعنا هادي ايكواسيون. داكوغ ما بغيتش نخدم بحال هاد الشكل هذا لانه ما عنديش بروميير دوغري دونك سي ميو نرجع على هاد الشكل. هاد ليكواسيون دو دوزيام دوغري عندنا الاختيار اما نديرو الفاكتوريزاسيون ولا نديرو دلتا لو ديسكريمينون اللي شفتو في 5 اني. هادي ما نحتاجش ندير لا دلتا لانه الفاكتوريزاسيون غتكون احسن. ديما نشوف الطريقه اللي هي بلو رابيد كوم سا. دونك فاكتوريزيت بي اكس لانه تيبان لي اكس كاين هنا وهنايا ابخي برودوي تيساوي زيرو سا فدير هاد الفاكتور ايكال زيرو او دوزيام فاكتور اللي هو اكس موان 3 ايكال زيرو سا فدير اكس ايكال زيرو او اكس ايكال 3. دونك دابا ملي تنبغي نستنتج الدومين دو ديفينيسيون نعقل على الله يرضي عليكم على هادشي كندير ار وشنو تنحيد منها كنحيد منها لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. شنو لي سوليسيون هما هادو 0 3 يعني ندير هاك R prévu de 0 et 3. D'accord. هنا ملي تندير R prévu de 0 et 3 قلنا هادي سي ميو نكتبوها اون ديتاي. مع الوقت ما تبقاوش تكتبوا لي هادي كتبوا ديريكتومون داكشي اللي غادي نكتب هنا. كندير موان لانفيني جوسكا اصغر عدد في هاد الجوج هو 0 يونيون من 0 عاوتاني حتى ل 3 يونيون من 3 حتى لبلوس انفيني. باش تفهموا مزيان شنو درت هنايا الا ما عرفتيش هاد ليكريتور تكتب على هاد الشكل شنو دير غير هذاك المستقيم مدرج يعني لا دروات غرادوي
و 0 3 تقريبا عندنا تكون عندنا 0 في الوسط، 1 2 ندير غير 0 3 تكون على اليمين، دونك ما محتاجينش نديرو 0 1 2 3 اكسيتيرا. دونك 0 تكون على اليسار، 3 على اليمين، خصني نرتبهم. دونك ملي تنقول ار كل هاد لا droite راه فيه كاع لي نومبر ريال، داكوغ. دونك ملي تنقول ار كل بريفي دو 0 3 راه تنقصد هاد الانترفال اللي هو شنو هو. هنا راه عندنا موال انفيني، هنا عندنا بلوس انفيني، من موال انفيني حتى زيرو ها هو فين هو، داكوغ. اونيون هاد الانترفال الاخر اللي هو شنو 0 3 ها هو فين هو. اونيون هاد الانترفال هذا اللي هو 3 بلوس انفيني هي فين هي. دونك توتي كلير، داكوغ. مزيان. فوالا. مع الوقت راه كيف قلت بحال هاد ليكريتور هادي لا داعي باش تكتبوها. وصلتي لهاد ليطاب هادي ديريكتوم موال انفيني حتى لاصغر عدد فيه الجوج زيرو، عاد يونيون زيرو جوسكا 3. فوالا مع الوقت راه كيولي عندكم هداكشي كديروه غابيدمون. نعطي اكزومبل واحد اخر. افترضوا عندنا اف دو اكس كتساوي مثلا فوالا 5 اكس سور اكس او كاري بلس 5 ولا بلس 50. فوالا هنا دو ميم فاصون عندي فراكسيون، غير لا لاحظتو كنغير في واخا عندنا فراكسيون تنغير في الشكل ديال الفونكسيون باش نعطيكم دوطخ تكنيك. دونك كندير اكس ابارتيان ار ديما هادي تنكتبها تيل كو هاد المقام هاد ديماتور doit être différent de 0. Très bien. Et après شنو قلنا هادي الا رجعنا هنا ايكال هادا تولي عندنا ايكواسيون دوزيام دوغري، ولا ولات عندنا ايكواسيون دوزيام دوغري تولي عندنا هاك، داكوغ. وإلا بغينا نعطو السوليسيون ديال هادي راه ما عندهاش سوليسيون. علاش؟ لانه الا احتفظت ب اكس او كاري هنايا و 50 حولتها للجهه الاخرى تولي عندنا اكس او كاري موان 50. هادي تنعرفوها توجور بوزيتيف. علاش؟ لانه هاد ليكسبوزون بيغ، وهذه نيجاتيف. ما يمكنش بوزيتيف يساوي نيجاتيف، دونك هنايا امبوسيبل. بالتالي هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون. وإلا كانت هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، هنا في هاد الحاله الدومين دو ديفينيسيون تنستنتجو هو ار. راه ملي تنرجعو هادي ايكواسيون ما تنلقاوش عندها سوليسيون، الدومين دو ديفينيسيون توجور سي ار، داكوغ. دونك كاين اللي غادي يجاوب بهاد الطريقه هادي، وكاين اللي غادي يجاوب بطريقه اخرى. ديما الله يرضي عليكم ملي تكتبوا الدومين دو ديفينيسيون كوم سا، هادي ديما كنسموها كونديسيون. تقدر تكون عندنا كونديسيون وحده، ويقدر يكون عندنا بزاف ديال لي كونديسيون. دونك هادي تنقرا الدومين دو ديفينيسيون لونسومبل دي نومبر ريال تيل كو اكس او كاري بلس 50 ديفيرونس زيرو، يعني لي نومبر اكس اللي غادي فيريفيو ليا هاد الكونديسيون هادي. حنا ديما الله يرضي عليكم ملي توضعوا شي كونديسيون هنايا قدام هاد دو سامبول، دونك ديما ملي نوضع الكونديسيون سؤال طرحو على راسك، واش هاد الكونديسيون توجور فيريفي. الا لاحظتي ان هاد الكونديسيون راه توجور فيريفي كيل كو سوا اكس ابارتيان ار، هنا عندك الحق ديريكتومون تكتب دي اف ايكال ار، غير هو انت خصك تكتب واحد جوستيفيكاسيون. دونك بحال هنا هاد الكونديسيون هي توجور فيريفي. علاش؟ اكس او كاري سي ان نومبر بوزيتيف بلس 50، واحد نومبر بوزيتيف الا زدتيه 50 واش غيكون ديفيرون دو زيرو ولا لا؟ غيكون ديفيرون دو زيرو. كيف ما بغات تكون لا فالور دو اكس، خذ اي عدد رفعو كار ديما يرجع بوزيتيف، زيدو 50 غيبقى ديما هاد الكونتيتي ديما ديفيرون دو زيرو. اذا هاد الكونديسيون راه توجور فيريفي كيل كو سوا اكس ابارتيان. اذا لا لاحظت هاد الكونديسيون اللي هنايا توجور فيريفي، يمكن ليا نكتب دي اف راه هي ار. دونك انا شنو نقول؟ بويسكو نسبقوا الجوستيفيكاسيون هي الاول، بويسكو لا كونديسيون يمكن لكم تجاوبوا بهذا الشكل يكون احسن. لا كونديسيون x au carré plus 50 différent de 0 est toujours vérifié quel que soit هذا الرمز هذا ا مقلوبه تنقراه كيل كو سوا، داكوغ. راه تشوفوا في السيزيام وباك في السانكيام ما تيشوفوش هذا الرمز هذا ا مقلوبه، يعني كيل كو سوا x appartient à r. دونك في هذه الحاله الدومين دو ديفينيسيون اللي هو دي اف كنستنتجو هو ار. دونك ديما لاحظ لي كونديسيون اللي كاينين هنا الا كانوا توجور فيريفي كيل كو سوا اكس ابارتيان دي اف راه تكون هي ار. ما بغيتش نجاوب بهذا الشكل هذا، بغيت نجاوب بهذا الشكل هذا. غير هنا بعض المرات بحال هاد ليكواسيون كاين اللي ما يعرفش يجاوب عليها، كاين اللي ما عطاش هاد الفكره انه 50 يحول للجهه الاخرى تبان لي هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف، دونك يقدر يدوخ.
غير واحد الحاجه اللي راه عليكم معلومه بالنسبه لي زيكواسيون اللي كاين على هذا الشكل. فين ما تلقاو شي ايكواسيون كوم سا ا اكس او كاري زائد بي ايكال زيرو، الا لاحظتي ان ا و بي عندهم ميم سين، اما بجوج بوزيتيف ولا بجوج نيجاتيف، هاد ليكواسيون ما عندها سوليسيون. يمكن لكم تجاوبوا عليهم بنفس الطريقه باش جاوبنا هنايا. خلي اكس او كاري هنايا هي هو العدد اللي مضروب فيها، وحول هذا تاعهم جهه اخرى يولي عندك بوزيتيف كيساوي نيجاتيف. صافي دونك امبوسيبل وتستنتج ان دي اف راه هي ار. هنا في هذه الحاله هاد لي زيكواسيون راه ما عندهم سوليسيون. داكوغ مزيان. اون باس ا دوطخ اكزومبل. مثلا نفترضوا انه عندي اف دو اكس ايكال 5 بلس 12 اكس، ولكن مثلا في المقام عندي اكس بلس 3. هذه راه بنفس الطريقه هذه باش خدمنا هذه. شنو غادي ندير؟ دي اف وندير اكس ابارتيان ار تيل كو لا فالور ابسولو ديال اكس، هادشي اللي كاين في المقام بلس 3 ديفيرون زيرو. ولا لاحظتي مزيان هاد الكونديسيون راه توجور فيريفي. دونك مادام انها توجور فيريفي نجي نكتب فراز بحال هادي. Puisque la condition, la valeur absolue de x plus 3 différente de 0, alors toujours vérifier quel que soit x appartient à, donc df غتكون هي r. دونك انا باش ما نضيعش الوقت df هنا راه هي r. داكوغ غادي ندوز هاهي نكتبها ديريكتومون df هي r. الجوستيفيكاسيون قلنا راه بحال هادي. غادي نمشي لاكزومبل واحد اخر. عندي f de x égale 7 sur la valeur absolue de x moins 2. غنجي ندير df غندير x appartient r tel que la valeur absolue de x moins 2 différent 0. هنا الكونديسيون ميمكنش نعرف واش توجور فيريفي ولا لا. اذا هنايا غادي ندير نفس الطريقه اللي كنت كندير في الاول، هو انني نرجع هذه ايكواسيون، ومن اللي نرجع ايكواسيون نلقى لي سوليسيون نحيدهم من ار. دونك شنو ندير؟ هذه نرجع ايكواسيون غادي ندير هاك لا فالور ابسولو ديال x موان 2 ايكال 0، ونحاول نحل هاد ليكواسيون. ملي تتكون عندنا شي ايكواسيون كوم سا فيها لا فالور ابسولو تنحاول الفالور ابسولو نعزلها بوحدها في واحد الجهه. دونك كنخلي هاد لا فالور ابسولو في هاد الجهه موان 2 الجهه الاخرى. هنا فالور ابسولو كتساوي واحد نوع بوزيتيف، هذه قاعده عندنا في السانكيم مشناها. ملي تكون لا فالور ابسولو ديال x كتساوي r تيل كو r بوزيتيف، صافي دير x ايكال r و x ايكال موان r. اذا في هذه الحاله هنا مادام دو بوزيتيف شنو تندير؟ باش نكمل نحل هاد ليكواسيون خصني نحيد هاد لا فالور ابسولو. عندنا قاعده ها كيفاش تنحيد هاد لا فالور ابسولو. تندير x ايكال هاد العدد اللي هو 2 و x ايكال لوبوزي ديال 2. شنو لوبوزي ديال 2؟ راه هو موان 2. اما تخيلوا كون كان عندنا واحد النومبر نيجاتيف هنايا، ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون لانه يولي عندي بوزيتيف كيساوي نيجاتيف. لا فالور ابسولو خصها ديما تكون بوزيتيف. دونك هنا في هاد الحاله ندير دي اف ندير ار بريفي ديال 2 موان 2. حنا عيوان نكتب ار بريفي ديال 2 موان 2 نكتبوها اون ديتاي بلي لي زانترفال. دونك شنو غنجي نكتب؟ موال انفيني حتى لين حتى الاصغر عدد في هاد الاعداد. الصغير راه هو بلو بوتي هو موان 2، دونك جوسكا موان 2 اونيون كنبدا عاوتاني من موان 2 حتى العدد الاخر اللي في لي سوليسيون اللي هو 2 اونيون من 2 حتى لبلوس انفيني. وكيف قلت الا دختي دير غير واحد الخط بحال كو دير عليه هاد الاعداد بالترتيب، الصغير على اليسار والكبير على اليمين. دونك هنا موال انفيني هنا بلوس انفيني. الا حيدنا موان 2 حيدنا 2 شنو لي زانترفال اللي يكون عندنا؟ موان انفيني حتى موان 2 ها هو فينا هو، من موان 2 حتى 2 ها هو فينا هو، ومن 2 حتى بلوس انفيني ها هي فينا هي. هادي الا دختي دير هاد لاكس غرادوي او بيان لا droite غرادوي. داكوغ غادي ندوزو d'autres fonctions غير باش تستافدوا. اي اشا فوا تنغير في الفونكسيون باش تاخذوا دي تكنيك جداد. افترضوا مثلا عندنا واحد الفونكسيون ديال هاك x moins 1 plus 5 sur x plus 2x moins 3. اذا لاحظتوا هاد الفونكسيون فيها لا سوم ديال بليزيور فونكسيون. هادي راه ممكن نعتبرها فونكسيون، هادي فونكسيون، هادي فونكسيون. حنا اللي تيهمني انا في الفونكسيون اللي هي لا سوم ديال هاد لي فونكسيون. شنو تيهمني؟ كنشوف واش عندي فراكسيون واش عندي غاسين. هنا ما عنديش غاسين، عندي فراكسيون. فراكسيون ملي تكون عندنا ها شنو تندير؟ كنكتب بعدا ديما اكس ابارتيان ار تيل كو عندنا دو فراكسيون عندي هنا وهنا، ولي دو فراكسيون فيهم اكس في المقام. دونك مادام اكس كاين هنا في المقام
كنجي ندير هاد المقام ديفيرون زيرو. اما كون ما كانش اكس ما كاينش في المقام ما تنديروش المقام لو ديماتور ديفيرون دو زيرو. اكس موان 1 ديفيرون زيرو. عاوتاني عندنا في فراكسيون واحده اخرى اي كونديسيون واحده اخرى ان هاد المقام اللي هو اكس ديفيرون دو زيرو. دونك شحال عندنا من كونديسيون؟ عندنا دو كونديسيون. اوغوزمون هاد لي دو كونديسيون هنايا الا لاحظنا هذا رجعنا هنا ايكال وهنا ايكال نحصلوا على دي زيكواسيون بروميير دوغري. ملي تيكون عندنا ايكواسيون دو بروميير دوغري تنخدموهم هنا لداخل، لا داعي باش نمشي نرجع هذه ايكواسيون لان ساهلين ما فيهمش مشكل ديال اللي تيكون فيهم بروميير دوغري. ناقص واحد نحولها للجهه الاخرى بحال تنحل في ايكواسيون موان 1 على لوتر كوتي دونك devient 1 وهنا هاد اكس ديفيرون زيرو غادي تبقى. دونك شنو غتكون الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله؟ غادي يكون هو ار باستثناء 1 0. يعني ندير ايكال ار بريفي دو 1 0. هنا باش ندير بريفي دو 1 0 نكتبوها اون ديتاي ديريكتومون موال انفيني جوسكا اصغر عدد اللي هو شنو هو 0 اونيون من 0 حتى للعدد الاخر اللي هو 1 اونيون من 1 بلس انفيني. يمكن ليكم لا ذلك لا ضغطوا ديروا لا دغوات وتحيدوا منه 0 1 وراه غادي يبان لكم هاد لي زانترفال. داكوغ تري بيان. غادي نمشيو عاوتاني اكزومبل واحد اخر. افترضوا اف دو اكس كتساوي الغاسين ديال 3 موان اكس. دونك ملي تتكون عندنا الله يرضي عليكم غاسين، الغاسين باش يكون عنده ان سونس في اون ماتيماتيك خاص هداكشي اللي كاين لداخل يكون بوزيتيف. دونك شنو تندير هنا في هاد الحاله هنايا؟ ما كنديرش بحال ملي تكون عندي فراكسيون. ملي تكون عندي فراكسيون كنشد الدينواتور تنديرو ديفيرون دو زيرو، ولكن ملي تيكون عندي غاسين كنمشي نشد هادشي اللي كاين على الانتيريور ونديرو سوبيريور ايكال زيرو. داكوغ x appartient R tel que 3 moins x supérieur وكنزيد هاد ايكال. فوقاش هاد ايكال ما تنديرهاش الا لاحظت ان الغاسين كاين في المقام كاين في الدينواتور كاين هنا لتحت. الا كان هنا لتحت كنديرو سوبيريور ستريكتمون زيرو باش نضمنوا انه هذاك المقام حتى هو راه ديفيرون دو زيرو. داكوغ. اذا هنايا كنمشي لهاد لينيكواسيون كنحل هاد لينيكواسيون. هادي يكون انيكواسيون بروميير دوغري ما فيهاش مشكل ونقدر نحلها هنا لداخل. شنو نجي ندير؟ x appartient R ندير ايكال تحت من ايكال تيل كو موان اكس غادي نخليها هنايا 3 للجهه الاخرى وهادي من الحويجات اللي بساط تنعرفوا ليهم. داكوغ ايكال اكس ابارتيان ار. هنا هاد الموان كيفاش نتخلص منها؟ نضرب في موان زا. الا جيت نضرب هاد الجهه في موان زا حتى الجهه الاخرى في موان زا. وملي تتكون عندنا واحد لينيغاليتي وتنضربوا لي دو كوتي في واحد النومبر الا كان بوزيتيف هاد لوردر ما تيتبدلش هاد الرمز، ولكن الا ضربنا فيها نومبر نيجاتيف لوردر كيتبدل. موان اكس ملي نضربها في اكس شنو تولي اكس مي هاد الرمز هذا غادي يتبدل لانه ضربت في عدد سالب ان نومبر نيجاتيف اللي ضربت فيه اللي هو موان 1 موان 3 في موان 1 سي 3. دونك دابا اش يولي عندي؟ الدومين دو ديفينيسيون راه هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. شنو هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون؟ هما كاع لي نومبر ريال كي سون انفيريور ايكال ا 3. سا فو دير الا جيت ندير الريبريزونطاسيون في ان اكس هاد 3 الاعداد اللي هي صغر من 3 داخله لانه عندنا ايكال غادي يكونوا في هاد البارتي هادي يعني من موال انفيني جوسكا 3. اذا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون راه هي موال انفيني 3. هادشي اللي درت انا هنا تنديروه غير في الوسخ. الا ما عرفش تندير هاد المساله هادي. داكوغ. دونك ملي تكون عندنا اكس صغر من شي عدد ديما تندير موال انفيني هذاك العدد. كون كانت اكس كبر من شي عدد راه تندير هذاك العدد بليس انفيني. مزيان. وديما واحد المعلومه نضيفها لكم بعض التلاميذ بعض المرات تيدوخوا في الانترفال ديما العدد اللي كاين هنا تيكون صغر من العدد اللي كاين ولا لا فالور ديال العدد اللي كاين هنا ديما تكون صغر من هذا العدد اللي كاين. داكوغ. غادي ناخذ اكزومبل واحد اخر اف دو اكس كتساوي الغاسين ديال فوالا x au carré plus 7 ou la plus x plus 1 par exemple.
دونك شنو غنجي ندير هنا؟ ندير دي اف غندير x appartient r tel que x au carré plus x plus 1 mais là supérieur strictement 0. D'accord. هادي شنو هي؟ هادي une équation de deuxième degré. Les équations de deuxième degré باش نخرجوهم افضل طريقه تتبقى هي انني كنرجع هادي ايكواسيون كوم سا x au carré plus x plus 1 وتنحاول نحل هاد ليكواسيون. هنا نستعملو دلتا. دلتا شنو تتساوي؟ تذكير هي بي او كاري موان 4 ا سي. بي هو هاد العدد اللي تيكون هنا مضروب في اكس، و ا هو هاد العدد اللي تيكون هنا مضروب في اكس او كاري، و سي هو هاد العدد اللي تيكون هنايا. داكوغ. دونك هنا في هاد ليكزومبل ا و بي و سي متساوي، هنا واحد وهنا واحد وهنا راه واحد. دونك ا او كاري موان 4 فوا 1 فوا 1. إلا حسبنا هادي راه هي موان 3 صغار من زيرو. داكوغ. دونك ملي تيكون عندنا دلتا صغار من زيرو، اش تنقول على هاد ليكسبرسيون هادي اللي كنسموها ان ترينوم؟ شفتو هاد المصطلح في لي بولينوم في 5 عام. ملي تنحل هاد ليكواسيون و تلقى كندير دلتا و تلقى نيجاتيف، هاد ليكسبرسيون ما تتساويش زيرو، تتكون ديفيرون دو زيرو. سافو دير ان هاد ليكواسيون هنا في هاد الحاله راه ما عندهاش سوليسيون. ولكن حنا شنو تيهمنا حنا في الكونديسيون اللي عندنا هنايا؟ هو نعرف السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. دونك شنو تنمشي ندير هنايا؟ كندير واحد طابلو د سين. داكوغ. ما بغيتيش تقدر تعبر على هادشي غير بدي فراز. دونك شنو تندير؟ اكس هنا نكتب هاد ليكسبرسيون كل هادي هنايا اللي هي اكس او كاري موان اكس بلس 1. شويه صغرت هذا معليش. هنا موان لانفيني، هنا بلس لانفيني. ملي تتكون دلتا صغر من زيرو راه هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون. داكوغ. داكشي علاش ما نكتب والو هنايا. مي شناهي لو سين اللي غادي نكتب هنايا؟ كنشوف لو سين ديال ا. ا هو واحد كيداير بوزيتيف، اذا كنجي ندير بلس. كون كان ا نيجاتيف كندير هنا موان. دونك شنو غندير دابا؟ غنستنتج السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. فوقاش هاد لينيكواسيون و فوقاش هاد ليكسبرسيون غادي تكون كبار من زيرو. هاد ليكواسيون او بيان هاد ليكسبرسيون راه توجور بوزيتيف. علاش؟ على ار كلها، ار هي موال بلس انفيني. وبالتالي هنا دي اف غادي تكون هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. قلنا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون راه هي ار. فوقاش هاد ليكسبرسيون تتكون بوزيتيف، هي بوزيتيف على الانترفال كله. دونك ديما ملي تتكون عندنا دلتا صغار من زيرو كنمشي نشوف ا كي دايره. الا كانت هاد ا بوزيتيف كنجي ندير هنا بلس، كانت ا نيجاتيف تندير هنا موان. حيت ملي تتكون عندنا دلتا نيجاتيف، هاد دلتا نيجاتيف سا دير ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، بمعنى هاد ليكسبرسيون ما عمرها تساوي زيرو، اما كبر من زيرو ولا صغر من زيرو. فوقاش تكون كبر من زيرو الا كانت ا بوزيتيف، فوقاش تكون صغر من زيرو الا كان ا نيجاتيف. حنا درنا طابلو د سين، ا عندنا هنا واحد بوزيتيف درنا بلس. دونك هاد ليكسبرسيون فوقاش غادي تكون كبر من زيرو؟ غتكون كبر من زيرو على ار كلها لانه بوزيتيف، لقينا بوزيتيف. اذا هنا دي اف غادي تكون هي ار. داكوغ. تري بيان. غادي ناخدو شي ورقه واحده اخرى فوالا وناخدو شي اكزومبل واحد اخر. f de x égale الله أكبر racine x plus 1 sur x plus 3. دونك شنو غادي ندير هنا؟ دي اف x appartient r. هنا شنو عندنا في هاد الفونكسيون؟ عندنا راسين وعندنا فراكسيون. دونك هنا يكون عندنا دو كونديسيون. كونديسيون تكون خاصه بهاد الغاسين، هادشي اللي كاين لداخل خاصني نديرو بوزيتيف كوم سا. داكوغ. ونزيد اي كونديسيون الاخرى ان هادشي اللي كاين لتحت خصو يكون ديفيرون دو زيرو. اكس بلس 3 ديفيرون دو زيرو. من بعد كاين واحد المجموعه ديال الكلام تيوصلوا هنا من بعد ما تعرف شنو يدير. اكس ابارتيان ار، هادي ان ايكواسيون ديجا راه تحلات. داكوغ. هادي غادي نكملها بحال شي ايكواسيون، نعتبرها بحال اللي عندنا ايكواسيون 3 الجهه الاخرى تولي اكس ديفيرون دو موان 3. الله يرضي عليكم ملي تشوف في لي كونديسيون عندنا
دي زينيكواسيون، عندنا دي زيكواسيون، هادي راه ماشي ايكواسيون مي نعتبرها بحال شي ايكواسيون. ملي تلاحظ عندك شي انيكواسيون وعندك شي اكريتور فيها ديفيرون كوم سا، الحاجه اللي تنهتموا بها بزاف هي لينيكواسيون. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ ديف شنو غادي تكون؟ غادي تكون سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون، وكنمشيو نحيدو منها موان 3 لانه اكس خصو يكون ديفيرون دو موان 3. شنو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون؟ راه هي 0 بلس انفيني، اعداد اللي كبر من 0 راه هي 0 بلس انفيني، وهاد 0 بلس انفيني شنو غنحيدو منه؟ غنحيدو منها موان 3. واش هاد لانترفال فيه موان 3؟ ما كايناش فيه موان 3، دونك لا داعي باش نكتبو كاع حنا هاد موان 3، نكتبو هاد لانترفال. فهمتو شنو قلت؟ اذا عوض نجي نكتب هادي كلها هي نورمالمون شنو ندير؟ خصني ندير سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ونحيد منها موان 3. هادشي اللي درت، ها هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون حيدت منها موان 3. ولكن انت الا رديتي البال ان هاد العدد ما كاينش في السوليسيون، يمكن لك كاع ما تكتبوش، يعني تجي ديريكتومون تكتب لا ريبونس كوم سا. داكوغ. غنشوفو مثال اخر بحال هذا، ملي تيكون هذاك العدد اللي كاين هنا داخل في السوليسيون. نفترضوا عندنا اف دو اكس ايكال راسين ديال اكس بلس 2 بلس 1 sur x. Donc on dit df de même façon x appartient à r tel que هادشي اللي كاين تحت الغاسين نديرو كبر من 0 اي هادشي اللي كاين في المقام ديفيرون دو 0. x appartient à r هادي une équation première degré نحولو جوج على الاخرى تولي موان 2 et x ديفيرون دو 0. دونك شنو يكون الدومين دو ديفينيسيون؟ غادي يكون هنايا موان 2 حتى بلس انفيني. D'accord? Allez. Moins 2 jusqu'à plus infini. العدد اللي كبر من moins 2 هي moins 2 plus infini. Et en même temps, ما خاصش يكون زيرو لأن x doit être différent de 0. Donc, en pratique شنو تندير؟ عندك انيكواسيون، عندك شي كتابة دايرة بحال x ديفيرون شي عدد، كتمشي تقلب على السوليسيون ديال هاد الانيكواسيون تتكتبها وتتحيد منها هاد العدد. كنشوف واش هاد الانترفال فيه هاد العدد ولا لا. الا هاد زيرو ما كاينش هنا ما تنكتب والو، تنخليه بحال هكا، نخلي غير السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. ولكن الا بان ليا زيرو كاين هنا خصني نحيدو. زيرو راه كاين هنا في هاد الانترفال، موان 2 بلس انفيني راه فيها زيرو، اذا في هاد الحاله خصني ندير هكا بريفي دو زيرو. وهاد ليكريتور الا بغينا نكملوها شنو غادي ندير؟ تخيل عندك هاد الانترفال هذا نمثلو انا موان 2 حتى البلس انفيني، زيرو تكون فشي بلايصه هنايا. دونك انا الا بغيت نحيد هاد الانترفال نحيد منو زيرو، يعني هاد الانترفال كامل بغيت نحيد منو زيرو، يكون عندنا دوز انترفال. الانترفال الاول هو هذا من موان 2 حتى زيرو، اونيون الانترفال الاخر من زيرو بلس انفيني. زيرو تندير جهه الانترفال اوفير. اذا شنو نجي نكتب هنا؟ موان 2 زيرو بحال هكا اوفير، اونيون من هاد زيرو هذا جوسكا بلس انفيني. اذا بحال هادشي الله يرضي عليكم، مع الوقت خاصك من هاد ليطاب تجي ديريكتومون تكتب هادي. داكوغ. انا غير كنشرح هنايا اون ديتاي باش الامور تكون مفهومه، اما مع الوقت تولي خاص كتبتي هادي ديريكتومون كتب لي الريزولتا كومسا صافي. مزيان، غادي ندوزو شي مثال اخر. نفترضوا مثلا عندنا شي فونكسيون دايره هاك f de x égale racine ديال x moins 1 sur x plus 2. D'accord. هنا شنو ندير؟ df x appartient à r tel que. هنا عندي فراكسيون ها هي وعندي غاسين. دونك شنو ندير؟ اول حاجه هو ان داكشي اللي كاين تحت من الغاسين هادشي كامل تحت من الغاسين، دونك نكتبو كامل. خاصو كيفاش خاصو يكون كبر من زيرو. والكونديسيون الثانيه هو هادشي اللي كاين هنا في المقام خاصو يكون ديفيرون دو زيرو. هاد لينيكواسيون خاصها تخرج، خاصنا نديرو لها طريقه باش نحلوها. اما هادي يكفي غير هاد دو نحولها للجهه الاخرى ما عندناش مشكل. دونك غنجي نكتب هاد ليطاب هادي اكس موان 1 كبر من زيرو، غادي تسنانا حتى نخرجوها. وهادي دونك نتهناو منها دابا ندير اكس ديفيرون دو الجهه الاخرى تولي موان 2. دابا شنو ندير؟ نمشي نحل هاد لينيكواسيون اون ريزو بطبيعه الحال دون ار
إكس موان 1 على إكس بلس 2 كبر من زيرو. هنا ملي تكون عندنا شي إنيكواسيون ديالها بحال فراكسيون كبر من زيرو ولا صغر من زيرو، تيكون عندك فراكسيون هنايا وهنا عندك زيرو، بغض النظر على هاد الرمز سوبيريور ولا انفيريور، كنمشي ديريكتومون ندير طابلو د سين. فهاد الطابلو د سين شنو تندير فيه؟ فوالا غندير إكس هنا موان لانفيني بلس انفيني، فهاد الخانة غادي ندير النيميراتور لي هو إكس موان 1، وفهاد الخانة ندير لو دينوميناتور لي هو إكس بلس 2، فهاد الخانة ندير الفراكسيون كلها إكس موان 1 على إكس بلس 2. تخي بيان. من بعد شنو تندير؟ كنشوف هاد النيميراتور فين تيتانولا، كنحل هاد ليكواسيون إيكال زيرو صافي إكس إيكال 1، ونشوف هاد المقام تاهو فين تيتانولا إكس بلس 2 إيكال زيرو صافي إكس إيكال موان 2. إذا تنهتم بهاد لي دو سوليسيون، كنكتبهم هنايا بالترتيب، الصغير أغوش والكبير أدروات، دونك ها موان 2 ها 1. تخي بيان. إذا إكس موان 1 كتانولا في واحد، ملي درنا إيكواسيون كوم سا لقينا كتانولا في واحد، دونك نجي هنايا ندير واحد الخط هابط، ولكن هنا عندي واحد ندير زيرو. إكس بلس 2 لقينا كتانولا في، هاهي فين هي كتانولا في موان 2، غندير واحد الخط هاك ونجي هنايا في البلاصة فين كاينة في لالين فين كاينة إكس بلس 2 ندير واحد زيرو صافي ديالنا إكس بلس 2 سانيل أون موان 2. داكوغ. بقى ليا هنايا كاين اللي كيمشي ديريكتومون يدير زيرو هنا زيرو هنا، هذا خطأ. تيكون فراكسيون خصني نرد البال، فوقاش غندير زيرو هنايا؟ بلاصة فين تيتانولا النيميراتور، النيميراتور هو إكس موان 1 فين لقينا كيتانولا في 1، دونك هنا عندي الحق ندير زيرو. ولكن في موان 2، هاد موان 2 فين تيتانولا إكس بلس 2، حنا في هاد الفراكسيون ميمكنش المقام يتانولا، دونك باش نعبر على ان هاد المقام ما خصوش يتانولا في موان 2، كنجي لهاد موان 2 وكندير واحد جوج خطوط متوازيين. صافي دير كوا، صافي دير ان هاد الكسر هذا هاد الفراكسيون ما خصهاش تانولا في موان 2، ou bien d'une autre ou bien autrement dit ان هاد الفراكسيون il est défini ou n'est pas défini en moins 2. d'accord, n'est pas défini en moins 2. دونك نعقل على هادشي مزيان غير ذلك. ابخي ملي تنسالي من هاد الامور كندير لي سين. هادي بولينوم دو بروميير دوغري، عارفين كيفاش تنحدو لي سين ديالها؟ كنمشي فين كاين زيرو، لا دروات ديال زيرو كنديرو لو سين ديال ا، هنا ا بوزيتيف هنا بليس، لوطخ لي زوطخ كوتي غتكون عندهم موان موان، يعني العكس. الا مشينا عاوتاني هنا بالنسبه للاكس بلس 2، لا دروات ديال موان 2 كنديرو لو سين ديال ا اللي هي بوزيتيف بلس بلس، الجهه الاخرى كندير موان، يعني العكس. فوالا. بقى ليا هنا شنو غادي ندير في هاد لالين هذا؟ عندنا نيميراتور على دينوميراتور، يعني ندير هاد الموان على الموان سا دون كوا؟ هذا على هذا، دونك موان على الموان سا دون بلس، موان على بلس يعني نيجاتيف سور بوزيتيف سا دون نيجاتيف، بلس على بلس سا دون بلس. داكوغ. دابا كنستنتج السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. فوقاش هاد الفراكسيون تتكون كبر من زيرو، هنا وهنا، صافي دير في هاد الانترفال موان انفيني حتى موان 2، وفي الانترفال 1 بلس انفيني. دونك دابا تنرجع للدومين دو ديفينيسيون. شنو قلنا على الدومين دو ديفينيسيون؟ راه غادي يكون هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ونحيدو منها هاد موان 2. قلنا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون شنو هي؟ غادي تكون موان انفيني موان 2 دي اف ايكال موان انفيني موان 2. شوفوا موان 2 عليها 2 بار كنديرو ليها اوفير. داكوغ. واخا عندنا هنا ايكال اونيون، لان موان 2 ني با ديفيني هنايا 2 بار دونك ما كندخلوش. اونيون واحد بلس انفيني، هنا واحد غادي ندخلو لانه عندنا ايكال واحد بلس لانفيني. وهاد الانترفال هذا كنحيدو من هاد موان 2. حنا ملي تنبغيو نحيدو موان 2 تنتاكدو بعدا واش موان 2 كاينه هنا ولا لا. شوفوا موان 2 ديجا مكتوبه في الانترفال، وجيت موان 2 كاين هاد الانترفال اوفير، صافي دير ان موان 2 راه ما كايناش بعدا في هاد الانترفال.
وديجا هنا موان دو راه مكايناش هنايا. دوك انا لا داعي باش ندير بريفي دو موان دو، لانه ديجا هاد الانترفال مفيهش موان دو، صافي سالينا. داكوغ، تري بيان. هادي تتكون واحد المجموعة التعامل تيلقاو فيها اشكال. فوالا. بعض المرات ممكن تصادفوا شي فونكسيون كوم سا اف اكس ايكال 5 اكس على اكس او كاري موان زا باغ اكزومبل. دونك هنايا دي اف ايكال اكس ابارتيان ار تيل كو اكس او كاري موان زا ديفيرون زيرو. هادي الا رجعنا ايكواسيون غتولي ايكواسيون دو دوزيام دوغري اكس او كاري موان زا ايكال زيرو. هاد ليكواسيون دو دوزيام دوغري عندنا بزاف طرق باش نجاوبو لها، اما ندير ايدونتيتي روماركابل ولا نخدم كوم سا اكس او كاري ايكال 1. سا فو دير هاد ليكواسيون يكون عندها دو سوليسيون، اما 1 ou bien moins 1 ou x égale moins 1. وفي الحقيقة راسين 1 او موان راسين 1 بويسكو راسين 1 كيساوي واحد، دونك ديريكتومون 1 ou bien moins 1، لأنه غادي يدونا بجوج الأرفع على مكاري يعطونا. إذا في هاد الحالة ملي نبغي نستنتج دي اف، شنو غادي تكون دي اف؟ غادي تكون هي ار بريفي ديال بريفي من هاد لي دو زيليمون، يعني نقدرو نكتبوها ديريكتومون موان انفيني حتى لهاد أصغر هاد العددين اونيون من موان 1 حتى ل 1 اونيون من 1 بلوس انفيني. فوالا. chers élèves, je crois نقدروا نزيدو واحد ليكزومبل واحد اخر عرفتي، وكون فوالا اخر اكزومبل باش ان شاء الله من بعد نشوفو الدوزيام بارتي في الدومين دو ديفينيسيون اللي يكون فيها بطبيعة الحال دوطخ تكنيك. الا كانت عندنا ايكواسيون دايره كوم سا x au carré moins 12x ولا plus 12x moins 3. إذا هنا عندنا راسين، شنو غادي ندير؟ عندي f إيكال x appartient r تيل كو، كنمشي لهداك الشيء اللي كاين تحت الراسين نديرو كبار من زيرو، x au carré plus 12x moins 3 supérieur égal à 0. هادي ليكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك باش نحلوها غنحتاجو الطابلو د سيل، ولكن قبل ما ندير الطابلو د سيل نرجع ايكواسيون دو دوزيام دوغري. هنا غادي ندير دلتا b au carré moins 4ac. b c'est 2, ندير 2 au carré moins 4 fois a راهي 1 و c راهي moins 3. donc تولي عندنا 4 moins 4 fois 1 fois c plus 12 donc c'est 16 كبر من 0. donc في هذه الحاله ليكواسيون admis deux solutions. première solution تتكتب comme ça moins b plus racine delta sur 2a. ونمشيو نعوضو b ديجا راه هي 2 دونك مع هاد الموان تولي موان 2 بلوس راسين ديال 16 ديريكتومون راه هي 4 على 2 فوا ا راه هي 1 جوج فوا 1 راه هي جوج غتولي 2 سور 2 راه هي 1 اكس 2 تا هي دو ميم فاصون غير كندير موان بي موان راسين ديالها كتكون واحد الموان هنايا على 2 زا دونك غتولي عندنا موان 2 موان راسين 16 راه هي 4 على 2 فوا 1 سي 2 غتولي عندنا موان 6 سور 2 هي موان 3. دونك شنو اللي عندي هنايا؟ هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون، قلنا حنا راه خصنا على فان نديرو طابلو سين باش نستنتجو السوليسيون ديال هادي. اون فوا لقيتي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي هما هادو نمشي ديريكت ندير طابلو سين، وفي الطابلو سين غادي نستنتج الدومين دو ديفينيسيون. ها اكس هنا نديرو اكس او كاري يعني هاد ليسبريسيون كامله اللي هي هادي اكس او كاري بلوس 12 اكس بلوس او بيان موان 3 باردون. داكوغ، هنا موان لانفيني هنا بلوس لانفيني وهنا هاد لي نومبر نرتبهم، الصغير يكون ا غوش الكبير ا دروات. 0 0 صافي هاد ليكسبريسيون يسالي اون موان 3 اي 1. من بعد كيفاش تنملؤوا لي سين هنايا ا ليكستيريور ديال هاد لي غاسين بيان هاد لي سوليسيون هنا وهنا كنديروا لو سين ديال ا بوزيتيف دونك كتكون هنا بلوس بلوس ا راه هو داك الكويفيسيون اللي مضروب في اكس او كار، هنا تيكون العكس لو كونترير سي موان. دونك دابا خصني نلقى نستنتج السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي غادي تكون هي الدومين دو ديفينيسيون. دونك جو ريبيت دابا خصني نستنتج السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي غادي تكون هي الدومين دو ديفينيسيون. دونك فوقاش هاد ليكسبريسيون غادي تكون كبر من زيرو. الا رجعت للجدول هاد ليكسبريسيون اللي هي هادي غادي تكون بوزيتيف في هاد لانترفال هي بلوس كنقلب على لي سين بلوس غتكون بوزيتيف في هاد لانترفال و بوزيتيف في هاد لانترفال. دونك هاد لينيكواسيون السوليسيون ديالها هي هاد لانترفال اونيون هاد لانترفال.
d'accord. وهاد السوليسيون هي الدومين دو ديفينيسيون. دونك شنو قلنا؟ موان لانفيني موان 3. وهنا واش ندير اوفير ولا فيرمي؟ كنشوف واش عندي هنايا. عندي ايكال دونك كتكون فيرمي. كون كانت عندي اوفير هنايا غادي ندير، كون كانت عندي هنا ستريكت ما عنديش هاد ايكال غندير هنا اوفير، داكوغ. اونيون دو ميم فاصون هنايا 1 بلس لانفيني، داكوغ. فوالا. نقدر مثلا كاين دوطخ فونكسيون اللي ان شاء الله غادي نشوفهم في الدوزيام بارتي. دونك نكتفي بهذا القدر هذا، ونتمنى شير زاليف انكم تكونوا استفدتوا معايا. و فوالا. دونك جو vous donne rendez-vous à la prochaine fois ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.